كواليس الزهور. اليوم جبت لكم وصفه هايله، فطائر على طريقه تركيه. نعملوهم بون بات ترك، اون بات يعتمدوها الاتراك يديروا بها الفطائر تاعهم. اون بات هايله خفيفه، وهاد لابات يعني حقيقه نديروا بها الفطائر، نديروا بها لا بيتزا، نديروا بها لي ساندويتش، نديروا بها لي زومبورغر، تجي هايله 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 وتجي بزاف خفيفه. حنا اليوم راح نخدموا بها فطائر على طريقه تركيه. يجوا كبار، فطائر كبار، سي دي سالي جيون كبار، نديروا 4 5 يكفوا كامل العائله، ما نخدموهمش صغار. نشوفوا لاباط في المرحله الاولى. لاباط واش نحتاجوا فيها هنا نحتاجوا 2 بيضات، نحتاجوا كاس ماء دافي مع كاس تاع الحليب دافي، نحتاجوا الزيت، ونحتاجوا لا فارين، ونحتاجوا اون كويير سوب تاع الخميره الفوريه، اون كويير سوب تاع السكر، واون كويير تاع الملح. نبداو هنا نستعملوا داخل لاباط بياض البيض، نستعملوا غير لو بلون دوف، اي لي جون نحتفظوا بهم ابخي. نحتاجوا الكاس تاع الحليب دافي، ونحتاجوا الكاس تاع الماء دافي. نبداو بسم الله. هنا نحملوا بياض البيض فقط هنا في لاباط، نديروا غير لي بلون اي لي جون اون لي غارد ابخي. نحتاجوهم نعملوهم في الوجه تاع الفطائر تاعنا. لي بلون تاعنا، ونديروا الكاس تاع الحليب دافي، نزيدوا عليه الكاس تاع الماء aussi يكون دافي، ونحطوا لا كويير تاع السكر تاعنا، ونحطوا الخميره الفوريه. نسيو نخلطوا. هنا نعملوا الخليط هذا ليكيد ونخلوها تخمر بور 15 مينوت باش تسهل لنا عمليه الاختمار تاع لاباط تاعنا وتخمر غابيدمون. نزيدوا 4 تاع الكاس زيت، يعني كاس حليب كاس ماء دافي و4 كاس زيت. بعد ما عملنا الزيت راح نحطوا كاس واحد تاع لافارين، نخلطوا كل شيء بيان، ونغطوها بلو فيلم اليمونتير ونخلوها تخمر بوندون 15 مينوت. يعني لازم نخلوها تخمر بوندون لي 15 مينوت هادو الاولين هكذا، تكون غير بكاس تاع الفارينه تخمر في المرحله الاولى 15 مينوت. مور لي 15 مينوت نكملوا نزيدوا عليها الملح ولا فارين. هنا جازوا لي 15 مينوت، شوفوا كيفاش خمرت. خمر الخليط تاعنا، نروحوا نزيدوا لا فارين. هنا لا فارين حنا درناها كاس، نزيدوا 3 à 3 et demi. هي اون جينيرال تاخذ ربع كيسان ونص با بلوس، باسكو تقعد العجينه تتلاصق، ماهيش عجينه اللي تجي نايه تقعد تلصق. دونك درنا الكاس الاول، نزيدوا الثاني، صافي هذا الثالث بالكاس الاول اللي درناه تخمر في المرحله الاولى. صافي 3 كيسان بالكاس الاول اللي درناه تخمر به في المرحله الاولى. نزيد لو كاتريام. هنا راني زدت الكاس الثالث واللي هو الرابع بالكاس الاول اللي نحتسبوه معاه. هنا نزيد الملح، نزيد لا كويير تاع الملح، نزيد نص الكاس. هنا نستعمل يديا باش نقدر نخدمها. دونك قلنا رفدت 4 كيسان ونصف، يعني 4 كيسان بالكاس اللي درناه الاول في المرحله الاولى اللي خمرت فيها، 4 كيسان ونصف. ها هو القوام تاعها كيفاش تجي لاباط تاعنا. هنا انا نروح نزيد نخليها تخمر، نحبطها غير بشويه تاع الزيت، ندير قطعه تاع الزيت في يدي
باش نحي لاباط. خلوها هكا، لازم تكون هكذا. انا هنا نغطيها ونخليها تروح تخمر حتى تتنفخ بيان. سي بون، هنا واحد 30 مينوت 40 مينوت. شوفوا لاباط تاعي هنا تنفخت خمرت. انا وجدت بولا غارنيتور هنايا عندي شويه تاع السلق جوزتو في المقله غير بالملح والفلفل الكحل وشويه تاع ثوم. عندي دو فرomاج غابي. عندي هنا شويه اشي دو بولي تاني تجوزتو في لابوال بحبيبه تاع البصل والملح والفلفل الكحل. عندي بور لا غارنيتور نص حبيبه تاع فلفل حلو. عندي صوص طوماط. هنا عندي لو جون اللي خليناه باش نديروه من الفوق يعطيو تحمر. وعندي هنا شويه لا كريم ليكيد. عندي اوسي دو فرomاج بلون قطع من الفرماج طاري ايطالي. هنا عندي البودور. انا هنا عندي شويه ججلال شويه سانوت شويه زرعه الكتان، كل واحد واش يحب يدير. دونك نجو لاباط تاعنا هنا نحوها. نجي هنا لاباط تاعي، نجي البلون دو طرافاي تاعي نرشو الفارين. خاطر لاباط تاعنا خليناها طريه تلصق. ننزلو لاباط تاعنا فوالا. لاباط تاعي نروح توجور شويه تاع الفارين ولا شويه تاع الزيت. انا تالمون لاباط طريه نقدروا نحلوها غير بيدنا، سيو نديروها بالطول سمك واحد. شوفوا كيفاش حليتها غير بيدي اللي تقدر تحط دير الحلاب. نجيب لو بلا تاعي هنا نرفدها. نكمل نزيد نحلها في الطول. لي بوينت اوسي نديرهم نفس السمك. يعني لاباط هايله تخدمي بها اليز. نجي لهنا نحط لي طرونش دو فرomاج تاعي. ناخذ لو فرomاج تاعي نحطو هنا. هذه الفطيره اللي قلنا نديروها بالسلق الاولى. سي نحط نطفي لو فرomاج تاعي. ندير لو فرomاج نحط شويه تاع لا كريم ليكيد. لا كريم ليكيد باش تعطينا طراوه في ما يجيش ناشف السلق تاعنا. شويه بركه ما نكتروش لا كريم ليكيد. نجي نحط السلق. يعني السخوني تجي هايله هذه تاع السلق جبدينا بالبزاف. وكم يجوا خبزات كبار فليكات كبار دونك خير ما نخدمو حاجه صغيره ونديرو بليزيور. نخدمو زوج ثلاثه هكا تجينا سهله. نديرو السلق نحطو لو فرomاج رابي من الفوق. في السلق يحب لو فرomاج فليس عليه. لو فرomاج مور ما درت لو فرomاج رابي تاعي نجي نقفل. نجي نحكم لا بوينت هكذا ونرجع لاباط تاعي سور لي كوتي هكذا. نغلق عليها غير نطلع لا بوردور برك. هذا ما كان نطلع لا بوردور ونسي كيفاش نعطيها شكل شباب. فوالا
نقدروا نديروهم هكا كبار زوج ثلاثه ولا نديروهم صغار. وانا نزيد اوسي نحكم لا بوردور كامل بلو جون دوف اللي خليناه. نحكموا لا بوردور دو لا جون دوف. يعني يجي شكل تاع حشباب. نجي نحط هنا الجلجلان ولا نحط سانوج سور لو كوتي. رشه خفيفه تاع سانوج ونحط لها شويه تاع الجلجلان. انا كنت شعلت انا لو فور يسخن توجور 150 160 دوغري. نحط هذه الفطيره الاولى تاعي تاع السلق دو كوتي تخمر شويه وندخلها لو فور. دوك نزيدو نشوفو شكل واحد اخر. شكل فطيره واحده اخرى حنا حليتها ان كاري سو بابي كويسون باش تجيني سهله كي نرفدها. نجيب لا غولات نحلها في لي كوتي ندير فتحات هكذا في الغولات سور لي كوتي ونجي في هاد لو كوتي اللي منا ندير تاني فتحات بنفس الطريقه. نجي نحط السلق ندير طبقه تاع السلق نحط لو فروماج بلون تاعي نحط لا فيوند هاشي ونحط لو فروماج رابي. يعني هنا فروماج هو يزيد تاني يحط البنه تاعو. نجي نقفل عليها كيما هنا هكذا ونجي نقفل عليها نعاكس لي بوند هادوك نعكسهم. نسيي كيفاش نعكسهم. يجي تخيسي لو سالي تاعنا يعني ما نقيش عشوائيا نقطع لي بوند هادوك باش يجي برك الشكل تاعو شباب. فوالا نقفل عليه هنا. اذا كانت لاباس زايده جو كوب ما تجينيش معجنه. نروح انا ندير لها لو جوندوف. هنا درت لها لو جوندوف من الفوق. نجي نحط شويه رشه تاع زريعه الكتان بودور تاعي. نحط لها شويه تاع الجلجلان رشه خفيفه برك وشويه تاع الجلجلان. فوالا نخليها تخمر بور 10 مينوت وندخلها في لو فور. هنا فوالا استحليت فورم دو فليكات تانيت. نجي نحط لا فيوند هاشي تاعي هنا النوع الثالث. نحط لا فيوند هاشي نوزع لا فيوند هاشي تاعي هكذا. نجي ندير لا صوص طوماط ندير شي كوش تاع لا صوص طوماط
يعني كاين اللي درناها بالسلق ولا كريم ليكيد، كاين اللي درنا لا فيوند هاشي، يعني كل واحد واش يحب. كاين يحب يدير الطون واش عندك تقدري ديريه في الفطاير هذوما. نجي هنا نحط شويه الفلفل، نعرفوا الفلفل يمشي مليح مع لي صوص روج ولا فيوند هاشي. نجو نحطو لو فرماج غادي. يعني عندك الحريه واش تحطي فيهم. فوالا نجو نغلقو ونديرو الفليكات تاعنا هكذا، نقرصوها في لي كوتي ونرجعو في بوردور. فوالا اي فوالا الفطاير تاعنا هنا وجدوا. فوالا درنا بليزيور موديل، درنا فليكات تاع السلق هامنيك باش تشوفوا. شوفوا لاباج هنا شحال جات خفيفه، جات فريمون هايله. درنا تاني فليكات بلا فيوند هاشي وصوص طوماط. درت هنايا تاني فطيره كبيره تريسي اللي حشيناها تاني بالسلق ولا فيوند هاشي هايليك. وهنايا درت جور دو بيتزا غير فيها لا صوص طوماط برك والفلفل والفرماج. نحل لكم لو سوفلي هذا، يعني الفطيره الكبيره باش تشوفوا كيفاش جات لداخل. فوالا كيفاش جات لداخل. فوالا شوفوا لاباط جات هايله ما شاء الله وتجي خفيفه. مام هنا يعني فطائر كبار ولاباط جات روعه. يعني نحل قدامكم باش تشوفوا شحال جات خفيفه. يعني نديرو نسالي جيون هكذا، نديرو 3 4 يكفو كامل العائله، وليو نعودو نديرو 15 10 ولا. نقول لكم بالصحه والراحه ولا بروشين فيديو ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لايك الا عجبتكم لا فيديو. سي يو لا ريسيت هذه.